جاني الإلهام من إنه كيف أوجد الروح في جانب الدمار. اللوحات بشكل عام يلي رسمتها هي انعكاسات داخلية بتعبر عن المحيط يلي بنعيشه، يعني من خلال الوجوه بتقدر تحس بجانب المعاناة يلي بنعيشه. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.